دونك غنحاولوا اننا نمانيبيليو باز دوني، نمانيبيليو باز دوني اكسس، نديرو بروجي جديد، مي غندوزو دون اوتر فاصون، يعني غندوزو بواحد الطريقه واحده اخرى. كنكليكي على نقلبو على ويندو فورم، ابليكاسيون ويندو فورم سويفون. نحددو الشومان ديال البروجي، غنسميها اكسس manipulation 2، نديرو كري. دونك في هذا البروجي هذا نانسيري واحد الداتا جريد فيو، ندير داتا جريد فيو. هاهي هاد الداتا جريد فيو بغيتها تاليمونطا ابارتير من لا ليست ديال لي كليون اللي عندنا في لا طابل ستوك. دونك غنمشي لهنا، غنمشي نشوف واش انا بالنسبه لا طابل كليون راها اون سورس دو دوني. دونك ديجا خصني ناجوتي شي سورس دوني للبروجي. هيا اجوتي لا سورس دو دوني دو بروجي. ماشي انا باغي لا سورس دوني ناجوتي هي اون باز دوني اكسس. نكليك على باز دوني سويف. دونك داتا سيت هو لوبجي ياك اللي عن لونسوم ديال لي طابل اللي عندنا في لا باز دوني ديالنا دي بي ستوك، غنحولوهم لهاد الداتا سيت ديالنا، باش حنا ملي غنجيو نريكوبيريو لي دوني ولا نجيريو لي دوني، غنجيريو لي دوني ديالنا او نيفو لاش، او نيفو لهاد الداتا سيت. بحال نقدروا نقولوا داتا سيت هي ليكيفالون ديال اون باز دوني، مي هادي في الميموار. يعني لي دوني اللي عندي في لا باز دوني فين كيتحولوا للميموار، فين في واحد لوبجي داتا سيت. يعني داتا سيت فيها بليزيور طابل. ديك لي طابل اللي عندي في لا باز دوني ديالي غنحولهم لين الداتا سيت ديالي. غنكليك على سويفون. دونك هنا غنكليكي، ما عنديش شي كونيكسيون ديجا ايطابلي مع الباز دوني، حيت ما دزناش عن طريق اوتي باز دوني نوفيل كونيكسيون. دونك هنا غنديرو نوفيل كونيكسيون في هاد المرحله هادي، وهنا نعزل لا باز دوني ديالي مي تكون ام دي بي ماشي سي دي بي. علاش؟ لانه هو الدرايفر ديالها اللي كاين باغ ديفو على ما نشوفو كيفاش نانتيغريو دوطخ درايفر، كيفاش نانستاليو لي درايفر ولا لي بيلوت. غنكليكي على اوفري، غندير تيست كونيكسيون. دونك كيما كتشوفوا الشومان ديالها، شوف فين كاينه، ما كايناش في البلاصه فين عندي البروجي ما عنديش في هاد الشومان هذا. دونك غنكليك على تيست كونيكسيون، قال لي تيست راه داز. اوكي غنكليك على سويفون. هنا هاد الميساج اللي عطانا هنايا راه تيقول لي بلي اسيدي راه الشومان ديال لا باز دوني اللي عندك راه ما لا باز دوني اللي عطيتينا اكسس ماشي خصها تكون على الانتيريور ديال البروجي اللي غتخدم فيه، لان الناس ملي عطاهم البروجي ديالك راه غتكون فيه لا باز دوني اكسس ديالك، ماشي غيخدموا هما بالشمال اللي عندي انا في البيسي ديالي. يعني الا مشيت رجعت دابا لي بروجي اللي كاينين هنا، غندخل للسي شارب، هنا توتوريال، نمشي هادي غندخل للبروجي. هيا راه خص نورمالمون لا باز دو دوني ديالي تكون كاينه هنا في قلب البروجي، لانك كتعطيه البروجي بلا باز دوني اللي غيخدم عليها. هو تيقول لك لا باز دوني في جهه والبروجي في جهه، قال لك واش باغي كوبي هو ديك لا باز دو دوني فين؟ لهنا الانتيريور ديال البروجي ديالك. بيان سور سو كوبيها، سينو غنوليو كناجوتيو في جهه، هما كنريكوبيري دو دوني من جهه وحده اخرى، غنلقاو ان لي موديفيكاسيون ما كيدوزوش او نيفو دو لا باز دوني. دونك هنا في هذا الميساج نقدروا نمشيو ديما باغ ديفو نقولوا له وي، ديما وي. ملي غندير وي هنا، ها هي لا باز دوني جات، ما كانتش كاينه، هي جات اوتوماتيك دخلت في قلب البروجي. باش الناس ملي كتعطيهم بروجي ولا كتجيني ديبلوي البروجي راه كيكون في قلبه كاين لا باز دوني اللي خدام عليه، باش كيخدم بالشوما غولاتيف، ما كيخدمش بالشوما ابسولي.
ما يخدمش هو في الشومان ديال لاباز دوني اللي عندي فين عندي انا في البيسي ديالي. دوك غنمشي لهنا، نمشي لهادي، غنكليكي على سويفون. دوك هنا نعزل لا طابل كليون. باغي نقد نورمالمون في داتا سيت كندخلو لي طاب ديالنا كاملين، حيت ما كنديروش شي طاب في لاباز دوني اللي ما كناش محتاجينها. دونك نورمالمون كندخلو لي طابل كاملين. تيرميني. دونك في هاد المرحله هادي لا سورس دو دوني نمشي دابا لا سورس دوني ولات كاينه، ها هي. غنمشي هنا ونسيليكسيوني دي بي ستوك داتا سيت، هادي السميه ديال الداتا سيت ديالنا. انا باغي دابا لا طابل كليون، يعني هادي الجريد فيو ديالنا غتاليمونطا ابارتير من لا طابل كليون. غن اكزيكوتي باش نشوفو الريزولتا ديالها. دونك هي عطاتني لي دوني اللي عندي في لا طابل كليون.